مدرسة الفن والهندسة تفتح أبوابها من جديد. نعم، بقى تدعيم الفريق بأكتر من صفقة، بدأت حالة من التفاؤل ترجع تاني لجماهير نادي الزمالك. بدأ سؤال يظهر أذهان كل المشجعين، هو احنا ايه، رجعنا ولا ايه؟ الزمالك اتعاقد مع مدير فني جديد ومع مدير رياضي كمان جديد، وبدأ يشتغل على ملف الصفقات بشكل قوي جدا. الزمالك قدر يجمع عدد كبير من الصفقات، وبدأ الجمهور يسأل السؤال المطروح دايما، هو الزمالك السنة دي هينافس على الدوري؟ ليه لا مش ياخد الدوري؟ الله أعلم. وعشان تعرف الإجابة اتفرج على الفيديو ده، نجاوب على كل حاجة تخص الزمالك، تدعيمات الفريق، الصفقات المحتاجة، الصفقات اللي خلصها، كل حاجة تخص جمهور نادي الزمالك خلال الموسم. نادي الزمالك ليه هتاف برضه من الهتافات اللي برضه اشعر الجسم شويه، يقول لك يا ابني الزمالك هو حياتنا. وعشان جماهير المارد الأحمر، في حلقة الأهلي خلاص بتخلص، وإن شاء الله هي الحلقة الجاية اللي هنتكلم فيها عن الفرق المحلية هتكون بالتفصيل عن زعيم القارة الإفريقية النادي الأهلي. حبيت بس أنوه على الحتة دي قبل ما ونروح لأول جزء في حلقتنا. أول حاجة هنتكلم عليها عن فرقة نادي الزمالك، وهي طبعا المدير الفني الجديد. الزمالك بدأ على مية بيضة زي ما بنقول، بدأ بداية جديدة خالص، جاب مدرب صغير في السن وهو البلجيكي يانيك فريرا، 45 سنة. ونظف نيتك يا صاحبي وبلاش الافكار اللي جت في دماغك. الراجل ده بيلعب بخطتين ثابتين دايما، يا اما 4-3-3 او 4-2-3-1، ودايما بيعتمد على المهاجم الوهمي بشكل كبير. طبعا مدرب بيحب الكوره الهجوميه، ده اللي اتعرف عنه خلال مسيرته، انه راجل بيحب يلعب كوره هجوميه. لكن طبعا المدرب وحده مش كفايه، عشان كده كان لازم يتعاقد الزمالك مع صفقات قويه. خلينا ناخدها واحده واحده ونروح لأول مركز، حراسة المرمى. الزمالك اتعاقد مع المهدي سليمان، فبقى عنده عواد وصبحي والمهدي سليمان، حارس خبرة، حارس كويس جدا يقدر يأدي معاك كذا فترة. لكن المشكلة ان في كلام عن خروج محمد صبحي، وان بديله هيكون حارس الجون. اول حارس محمد علاء حارس كويس جدا وموهوب، لكن لسه صغير في السن، فانا اعتقد ان لو صبحي مشي هيكون هو الخيار البديل بتاع محمد صبحي. فالزمالك كده امن بشكل كبير مركز حراسة المرمى، سواء بقى صبحي او رحل. بالنسبة لمراكز خط الدفاع، في الزمالك خلاص بيخلص في صفقة محمد إسماعيل لاعب نادي زد، مدافع كده زي ما بنقول عليه شيك، بروميسنج بشكل كبير جدا، لاعب كوير بيخرج بالكرة حلوة جدا، يعني انا متفرج عليه من اكتر من سنتين، راجل جيد جدا، واعتقد انه اضافة قوية جدا لنادي الزمالك. لو لعب جنب حسام عبد المجيد فهي ثنائية كويسة، معاهم الونش، فاعتقد هيبقى مأمن كمان مع اللاعب صلاح مصدق اللاعب المغربي، فلا يعني كده كويس جدا. اتمنى كمان انه يخرج الزناري. هو الفكرة ان احمد حسام جاله صليبي، فهم فضلوا التعاقد مع مدافع تقيل يشيل الفرقة. طبعا هو مش مدافع سوبر، يعني محمد اسماعيل مش مدافع السوبر، لكن هو بروميسنج جدا جدا جدا، واعتقد انه ممكن يأدي بشكل كويس جدا جدا مع نادي الزمالك. وبالتالي انا شايف ان لو الزناري خرج فهو مش هيكون يعني حاجة وحشة ابدا، سواء بقى هيبقى عمق سكواد او خرج فهو يكون شيء طبيعي. ومن هنا نروح لمركز الباك رايت والباك ليفت. بالنسبه للباك ليفت الاول، فالزمالك عنده بنتايج طبعا اللاعب الاساسي، وعنده فتوح، فبالنسبه لي اعتقد كده كويس جدا، ليفت متامن بشكل كبير جدا. المشكله عند الزمالك في مركز الباك رايت، اللي انا شايف ان الزمالك محتاج فيه صفقه مع عمر جابر خلاص كبر ومش هيقدر يأدي الموسم كله لوحده، فلازم حد يكون جنب عمر جابر يسانده في الحته دي. فالكلام كان على احمد عيد، لاعب نادي المصري البورسعيدي. طبعا احمد عيد لعيب جيد، لكن هو مش اللي يشيل الفرقه، لكن هو على الاقل هيقدر يأدي الدور ده بالتناوب مع عمر جابر. فانا شايف ان كان لازم يتعاقد مع احمد عيد، لكن الكلام ان المصري مبالغ في طلباته فمش هيكون في الزمالك. فالفكره ان هم اتجهوا للبديل، كلام على لعيبه اجانب تحت السن، وفي كلام على اللاعب شادي ماهر لاعب وليد دجله. انا اتفرجت عليه كده لقطات، لان انا مش عارف بصراحه اتفرج عليه بشكل كويس، لكن الكلام انه يعني هو لو الكلام اللي بيتقال لعيب جاي، انه لعيب جاي، لعيب بروميسنج بشكل كبير، لكن ما اقدرش احكم عليه بشكل كبير بصراحه. لكن طبعا انا اتفرجت على احمد عيد وعارفه كويس، فانا في رايي الزمالك لازم ينقي كويس لو هينقي لعيب تحت السن، لان ده اللي هيشيل الفرقه بعد عمر جابر. فلازم الزمالك ينقي كويس جدا، لان ده اللي هيشيل الفرقه بعد عمر جابر. وكمان لان المركز ده للاسف يعني حتى على مستوى منتخب مصر ما فيهوش لعيبه واو يعني، فلازم يكون يعني العين اللي تشوف اللعيبه اللي تحت السن لازم يكون كويس جدا. بالنسبه لخط الوسط، في الموضوع متعلق بخطه اللعب، زي ما قلنا الراجل بيلعب 4-3-3 او 4-2-3-1. لو الخطه هتكون 4-3-3 فالزمالك هيلعب بديفندر واتنين قدامه. المفترض ان الديفندر هيكون دونجا،
والاتنين اللي قدامه طبعا هو محمد شحاتة وعبد الله السعيد. دي الخطة الطبيعية. مع عودة لعيبة تانية فالموضوع هيختلف تماما. لو لعب 4-2-3-1 فهيلعب طبعا باتنين ديفندرات وقدامهم واحد. اتنين ديفندرات بنسبة كبيرة هيكونوا دونجا ومحمد شحاتة وقدامهم عبد الله او ناصر ماهر. ناس كتير شايله ناصر من حسبه، مع ان ناصر اول ما جه الزمالك كان عامل فورمه جامده جدا. وكمان في احمد حمدي راجع لك، الراجل كان مصاب، يعني الزمالك بقى عنده حريه الاختيار بشكل كبير. لكن في لعيب اتعمل عليه ضجه، وناس شافت انه ليه الضجه اللي اتعملت، وناس اتهمت الاهلي بالتدخل في الصفقه. طبعا هو اللاعب الفلسطيني حامد حمدان، وانا برضو كنت من الناس شايفه اللي هو ضجه يعني وبتاع، لكن لما اتفرجت عليه بصراحه اللعيب مهم جدا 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 لطريقه اللعب. الراجل ده لو لعب جنب محمد شحاته فاعتقد هتبقى ثنائيه مرعبه في نص الملعب. الراجل بيخرج بالكره حلو تحت الضغط، لعيب بيلعب بدماغه مش بالعضلات والتخبيط، لعيب فاهم كوره كويس. كمان هو اشول فهيديله حته ميل الملعب بشكل كبير. فانا اعتقد انه لو جه هيبقى صفقه جامده جدا جدا. اتفرجنا عليه في مباراه الاهلي، يعني الناس تتفرج على لقطاته، يعني ابص كده معايا هتلاقيه بيخرج حلو جدا من تحت الضغط، بيتحرك بشكل كويس جدا، حتى على مستوى الضغط بتاعه جيد مش وحش. فانا اعتقد انه خلي بالك ده بيلعب الاهلي، فاعتقد انه هيكون صفقه كويسه جدا لو الزمالك قدر يخلصه بالفعل يعني. لكن في كلام داير ان الاهلي ممكن يدخل فيه جديا بقى، لان كوكا احتمال كبير يروح تركيا، فمعرفش الدنيا هتمشي ازاي، لكن هنشوف الفتره القادمه. كمان اللاعب ادم كايد، الكلام انه بيلعب كمان كصانع العاب، برضو هنتكلم عنه اكتر في مركز الجناح. الوينجات الزمالك زي ما قلنا عنده شيكو بانزا الصفقه الجديده. الزمالك عنده ادم كايد، الراجل اللي هو بيلعب وينج بشكل اكبر، ولكن طبعا بيلعب زي ما قلنا في نص الملعب، يعني الراجل بيديك جوكر، بيديك خيارات. ادم كاد الناس اتفرجت عليه، ادم كاد لعيب جيد جدا، لعيب مهاري بيعمل باصات حلوه، لكن للاسف هو مش هداف، يعني مش الوينج اللي يجيب لك اجوان، اللي يجيب لك حتى 10 اهداف في الموسم ما اعتقدش. لكن هو وينج بيلعب كوره اكتر، يعني هو حاجه شبه بيرسي تاو، وينج يلعب، بس هو كمان احرف بكتير لو لعب كوينج. فما تستناش ان الوينج مش بن شرقي، مش زيزو، مش الوينج، لكن هو بيميل اكتر لحته حركه الملعب. هو شبه احمد عبد القادر يعني في الاهلي، كمان اللاعب اللي بيحب يراوغ ويعدي والكلام ده. وكمان هو من نوعيه اللعيبه الذكيه، يعني هو ذكي في الملعب، بيعرف يتحرك كويس، عنده ذكاء تكتيكي بشكل كبير. فده هو كوينج، هو انسايد وينجر، انسايد لعيب بيدخل دايما جوه، بيضم دايما لعمق الملعب، لعيب اللي هو بيضم للعمق، مش بيكمل ورا المهاجم، لكن بيضم لنص الملعب، بيديك كثافه عاليه في نص الملعب. ده بالنسبه لايه ادم كايد. بالنسبه كمان لاحمد الجفالي، عندنا طبعا ما اتفرجناش عليه، لاعب جاي من يناير لكن كان مصاب، فبرضه ما اتفرجناش عليه بشكل كبير عشان نقدر نحكم عليه، لكن في كلام انه طالع اعاره اصلا. بالنسبه لوينج رايت فهي دي المشكله، الزمالك محتاج صفقه اجنبيه تقيله في الحته دي تشيل الفرقه، لان الزمالك في الحته دي ما عندوش تقريبا غير ايشو لسه لاعب صغير ما قدرش يحمل المسؤوليه. صحيح تم التعاقد مع احمد شريف، هو اصلا مهاجم لكن اتوظف فيها الموسم الماضي مع فاركو، لكن طبعا ما قدرش اعتمد عليه بشكل اساسي طول الموسم، ولا احنا بنهرج. فالزمالك محتاج صفقه تقيله في الحته دي تشيل الفرقه للفتره اللي جايه، اجنبيه، صفقه اجنبيه، ما فيش لاعب مصري، يعني ما اعتقدش الزمالك يروح يخلص مصطفى فتحي مثلا، فالموضوع صعب. طب هل احمد عبد القادر لو جه هيلعب؟ لا برضه مش وينج رايت، يعني مش اللاعب اللي ناحيه اليمين اللي يشيل الفرقه، برضه هو انت عمال تحط في الشمال، فانت محتاج واحد يمين مش احمد عبد القادر. عبد الرحمن مجدي ممكن، لكن انا افضل التعاقد مع لعيب اجنبي محترم. في كلام على اللعيب المغربي عبد الحميد معالي، لعيب جيد جدا، لعيب وينج رايت، طبعا كان لاعب تحت السن مع المنتخب المغربي في الفئات العمريه المختلفه، وهو لعيب كويس، يعني اتفرجت على لعيب كويس جدا. اعتقد لو حصل تطور متوقع ليه فهو هيكون نجم الزمالك الفتره الجايه. صفقه محترمه جدا بصراحه لو تمت، فالزمالك شغال بصراحه صفقات مش واو، مفيش صفقه سوبر لحد دلوقتي، يعني ما تقدرش تقول على لعيب فيهم سوبر، حتى شيكو بانزا اللي انا جاي له برده مش سوبر، لكن كلها صفقات بروميسنج، لعيبه واعده، لعيبه جايه، فهو رهان. طبعا الرهان لو نجح فانت امنت كل المراكز بمبالغ قليله، فانت امنت فرقه، لكن طبعا فشل الرهان هيكون كارثي بصراحه. فانا اعتقد ان كمان الحته دي هتكون جيده جدا بالتعاقد مع معال، لكن برضو محتاج لعيب اجنبي تقيل، محتاج صفقه بقى تقيله تشيل بقى الفرقه، ان مفيش حد يشيل الليله دي. كمان في نص الملعب قلنا دونجا، يعني دونجا هيكون ثغره في حال عدم التعاقد كمان مع، صحيح في محمود جهاد، لكن برضو ما تقدرش تعتمد عليهم بشكل كبير قوي في الحته دي يعني. فنص ملعب لو ما شالكش ورا، مع كمان حته ان الاجنحه ما يكونش فيهم واحد سوبر ينقل الفرقه، فالموضوع يكون صعب جدا في الخروج بالكوره، الا طبعا لو عبد الله السعيد اتحول يعني. بالنسبه بقى للمهاجم فالزمالك عنده طبعا ناصر منسي، عمل موسم قوي جدا الموسم اللي فات، اعظم موسم تقريبا في مسيرته. كمان تعاقد مع عمرو ناصر، لعيب جيد جدا جدا جدا، يعني اتفرج عليه الموسم اللي فات، لا لعيب كويس يعني. كمان كنت بتفرج على مباراة بيراميدز،
الموسم اللي فات اتفرجت عليها كامله، فهو لا يعني اتفرجت عليها حتى وعجبت بيه جدا يعني. كمان احمد شريف زي ما قلنا بيلعبها بشكل كبير. وعنده الجزيري. انا افضل خروج الجزيري، لكن الكلام ان الفسخ العقد فهو الراجل عايز فلوسه كامله، فده مشكله عند اداره الزمالك. لكن طبعا الجزيري لم تعد له اي فائده في نادي الزمالك، ويجب التخلص منه، ده راي شخصي يعني. لو كلمتني بشكل عام، الزمالك محتاج باك يمين وينج يمين، موضوع محسوم. حامد حمدان ضروره، ابجريد مش ضروره في المراكز. انت عندك دونجا ومحمود جهاد زي ما قلنا في 6 وشحاته بيلعبها، فهي مش ضروره، لكن المشكله هي حته ابجريد اللي هيعمله، هيعمل فرق كبير قوي. يعني انا لو لعبت محمد شحاته جنب الراجل ده وقدامه واحد زي ناصر ماهر او سيف جعفر او عبد الله السعيد، فلا انت بقيت سوبر يا باشا. وعندك كمان جهاد ودونجا قاعدين دكه، فالدنيا حلوه جدا يعني. ومحمد السيد لعيب كويس، فانا شايفه ضروره كابجريد للفرق. بالنسبه بقى لحته المهاجم، فهي يعني انت عندك ناصر المنسي وعندك عمرو ناصر وعندك احمد شريف. لو هتقدر تجيب مهاجم اجنبي تقيل، مشي الجزيري. الكلام ان الجفالي ده طلع عار، فبالتالي كده في مكان اجنبي فاضي هيجيب مكانه الوينج. لو الجزيري كمان هيمشي، فانا شايف ان لو الجزيري مشي والزمالك جاب مهاجم كمان اجنبي تقيل، فاعتقد الزمالك هيبقى عمل فرقه قويه جدا، هينافس على الدوري. لو الموضوع مش كده يعني، لو الزمالك مشى الجزيري والجفالي طلع عاره، جبت وينج يمين قوي مع معالي ده اللاعب المغربي، وجبت مهاجم تقيل كمان، لا انت بقيت فرقه قويه جدا. موضوع منتهي، انت بقيت فرقه قويه. حتى لو بعض اللعيبه ما ادتش المنتظر منها، فانت برضو امنت نفسك بشكل كبير، ده راي شخصي يعني. بالنسبه للمدرب زي ما قلنا، في خطه الزمالك اعتقد الامثل ان يبدا بعواد. لو صبحي كمل فهيبقى في مداوره بينهم. المهدي طبعا كعمق سكواد. خط الدفاع حسام عبد المجيد، وجنبه يلونش يا محمد اسماعيل نعم مصدق، فانت عندك 4 كويسين يعني. الباك ليفت منتاج طبعا، فتوح مش ملتزم الفتره الاخيره فعامل مشاكل، لكن اعتقد انه بديل كويس جدا. الباك يمين عمر جابر، محتاج باك يمين قوي، الكلام واضح يعني. نص ملعب اتمنى حامد حمدان للزمالك، لو جه هيفرق يعني، هيفرق جامد في الحته دي جنب شحاته زي ما قلنا، قدامهم عبد الله او ناصر ماهر. طبعا لو عايز يلعب 4-3-3 فعادي عبد الله يلعب 8 وهو شحاته 8 عادي جدا. سيف جعفر كمان. فانت الزمالك عنده في نص ملعب تخم احمد حمدي، انا نسيه جدا يعني. احمد حمدي ده كمان رجع من الاصابه، فلعيب كويس جدا. ووينجات عندك ادم كايد، عندك شيكو بانزا، عندك معالي اللي جاي المغربي. ولو جبت وينج محترم زي ما قلنا، المهاجم انت عندك حدث ولا حرج. فدي خطه الزمالك. اعتقد الراجل هيبقى عنده كل الخيارات اللي يقدر نتكلم يعني، يقدر يأدي فيها اعلى الاداء. بالنسبه لاداء الراجل، احنا ما اتفرجناش طبعا على المباريات الوديه يعني، ما حاولت اوصل كده، لكن كل اللي كان جاي لقطات، فما نقدرش نحكم عليه الا في بدايه الموسم. طبعا الزمالك هيبدا الموسم مع سيراميك كليوباترا، الدوري هيبدا يوم 8 اغسطس، فهنبدا نتكلم ونشوفه بشكل اكبر ونعرف طريقه لعبه بشكل اكبر. كمان هو عنده اختبار مع الاهلي في الجولات 9، هيكون بدري شويه، هيكون ال8 مباريات دول اعتقد كافيين جدا انه يبني خطه لعبه ويكون لعيبه حفظت بصراحه. فهنشوف طريقة لعبه، لكن اعتقد انه جاب معظم الصفقات كويسة. الراجل جاب له اللي هو جون ادوارد، عامل شغل قوي جدا. الراجل جاب صفقات حلوة جدا، فاعتقد انه مش ليه حجة قوية حال اخفاقه بصراحة يعني. في النهاية يا جماعة، الزمالك في مرحلة بناء، هو كده اكيد ماشي بشكل كويس يعني. اللي احنا شايفينه لا، ان الزمالك السنة دي حلو، لكن الموضوع محتاج صبر يعني. الزمالك مش مطالب انه ياخد الدوري يعني، انا شايف ان الزمالك يكفي جدا لو تأهل افريقيا قدر ياخد مركز تاني، فانا شايف ان ده كويس جدا، وشايف انه هيبقى عمل انجاز كمان. بيراميدز والاهلي سكواد مرعب، خلينا متفقين. الاهلي عنده سكواد قوي جدا، نادي بيراميدز كمان عنده سكواد محترم جدا، فحتى شوف فرق وراح جابوا ايفرتون، ففي فرق واضح في القوة الشرائية. فالزمالك جماهيره طبعا محتاجة انها تصبر شوية على الفرقة، تستنى نشوف المدرب، نشوف المدير الرياضي، نشوف الكلام ده كله هيتطبق ايه على ارض الملعب. فانت قول لي رايك في الكومنتات، هل شايف الفارس الابيض هيقدر يفوز فعلا بالدوري الموسم ده او حتى ينافس عليه؟ وطريقه الكونفدراليه انا شايف الزمالك اقرب من كل الانديه يعني، الزمالك قريب جدا، واضح انه في فرق كبير، لكن كمان الكونفدراليه السنه دي صعبه يا جماعه. الوداد رايح الكونفدراليه، مازيمبي، وفي فرقه تقيله جدا رايحه الكونفدراليه، فمش هيكون سهل. فبرضه مش عارف هل الزمالك يقدر يفوز بيه ولا لا، لكن في المجمل الزمالك هنتفرج، هنشوف هل اللعيبه دي فعلا تستحق الضجه اللي اتعملت عليها ولا لا، هنشوف. لكن اتمنى زي ما قلت لك تقول لي رايك في الكومنتات، الزمالك هيقدر يفوز بالدوري او تتوقع الزمالك هينهي فين خلال الموسم. في النهايه اتمنى تكون الحلقه عجبت حضراتكم، واتمنى تكون نالت اعجابكم. اتمنى تعملوا لايك للفيديو واشتراك القناه عشان نوصل بدعمكم ان شاء الله. السلام عليكم.